يومين هول اخذتهم من اوناس. شوفوا بيجي من تحت، بيجي معه شورت، طبعا بده كوي شوي بس it's fine. هيك بتجي هيدي طويلة، بعد ما عملت لهم styling بس I love it. شو رايكم ب my outfit؟ اخذتها من اوناس. بعد ليه ما عم تشتروا من اعلاناتي؟ وين عقلكم؟ ما عم تشتروا من اعلاناتي؟ بشو مشغولين؟ ايه بشو مشغولين ما عم تشتروا من اعلاناتي؟ ان شاء الله اعرف ما عم تشتروا من اعلاناتي، ان شاء الله اعرف عم تشتروا من غير كود تبعي، فاهمين؟ قومي قومي سنالين انتي يا جرجور. شوفوا لي هالحلوة هيدي، شوفوا لي هالحلوة هيدي، شوفوا لي هالحلوة هيدي. كمان طلبت هيدي من كوبرني، انا عندي منها لون تاني، رجعت طلبت هيدا اللون. شوفوا شو حلوة، love it، كتير بتعقد.